প্রেমের নাম বাসনা, সে কথা বুঝিনি। هسه ماكو مزة، ماكو مزة. بابا، انت لا يشرب شاي وايه، كل ما يشرب خربط حكي. بابا، ما فيش كلام، لازم يرجع بنجلاديش، شغل هنا مشكل، غربة مو حلو، غربة حقير، غربة مو زين، غربة زلة لك رياس، الغربة زلة رياس. والله بابا، كلام مال انت كلام مناشد كلام. والله يا بابا، انت يخوت بصف الاستكان، انت يسكت ما يحسي ولا كلمة. بابا، انت واحد نفر ما يفتهمين، انت بقيت بريق البقر قبل ما يبرق بريق البطل. على شنو يبسي يريد يرجع للبنغال وغربة ورياز؟ رياز منو رياز؟ صديق، انت يبقى هنا، يبقى هنا، فلوس فلوس. والله بابا، كلام مال انت كلام. بابا، انت شنو يحكي؟ انت شنو يفتهم؟ بابا، انا ذاك اليوم واحد صديق قال لي تعال اشتغل عندي، رحت اشتغل يوم صديق، يقول لي الزم هذا wire، لزمت ال wire، يقول لي صديق اني تلت، قلت له لا، قال لي خوش لعد هذا بارد، درنا فيش فحص، اني درنا فيش فحص، الله اكبر عليك. والله بابا، كلام مناشد انت كلام. صديق، انت ما يفتهمين، ماكو عقل بالراس، انت بقيت بريق البقر قبل ما يبقر بريق البطل. انت مو يريد يشتري شقة بالنقيرية مال بنغال؟ صديق، انت يعرف سعر الشقة بالنقيرية 200 دولار، وانت عندك 185 دولار، بعد لك 15 دولار، 15 دولار. يدانك بابا ثلاثة كارت مال اسيا. صديق، انت ليش ما ينشبين؟ انت لو بيك هاز كان بقيت بريق البقر قبل ما يبرق بريق البطل. صديق، اني يريد يتزوج، صديق، اني هنا ما يقدر يتزوج، بنجلاديش ما حد ينطي مرة، وهنا الزواج يريد له فلوس كثير، هناك بالبنغال يتزوج واحد نفر ب 30 دولار ويجيبوا لك اياه حامل. والله بابا، كلام مال مناشد مال انت كلام. بابا، انت ليش ما ينشبين؟ انت لو بيج حظ كان يبرق بريق البقر قبل ما يبرق بريق البطل. انت شنو يرجع للبنغال؟ انت مو عندك مشكلة عشائريه؟ مو مكتوب على البيت مال انت مطلوب عشائريا 50 سنت؟ 50 سنت هذا مطرب. لا، مطلوب نص دولار. وضع بنغال صار احسن. وضع بنغال صار احسن لين صار ميزانية 2017 هاي سنة دفتر. دفتر سدة ابو 100. بنغال فتح بيه وظائف ثلاثة درجة وظيفية ونص. وهذا نص موظف كباب هذا. العداني يبقى هنا يشتغل، وكل شوية يجي واحد نفر صديق يفيك علي، كل شوية يجيني واحد يقول لي خدري شاي صديق، الصبح خدري شاي، الظهر خدري شاي، العصر خدري شاي، نص الليل انا نايم يقعدني يقول لي خدري شاي، منو انا؟ ناظم غزالي؟ ناظم غزالي يعني؟ الله اكبر عليك. والله بابا، كلام مال مناشد مال انت كلام زين. بابا، انت ينشب، انت لو بيك حظ كان ما يبرق بريق البقر قبل ما يبرق بريق البطل. بابا، راح يصير خير بينا احنا الثلاثه، راح يصير بينا خير. انا البارحة يحلم صرت ملك بالبنغال، داني سولزان مالي ذهب، تاز مالي ذهب، كرسي ذهب، الميز مالي ذهب، ويجتمع بالوزراء مال بنغال. كله ذهب. قعدت على اول واحد صبيت له شاي، الثاني شاي، الثالث شاي، الرابع بابا شاي. صديق، انت يبقين طايح حظ، انت صرتي ملك يوزع شاي شنو؟ لزمت وزير مال الداخلية، شنو يسوي لك بالوزير؟ لزمت سيارته غسلته غسل هيك زلف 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 صار يلمع. لك بابا، انت ما يفتهمين، انت ملك شلون يغسل سيارة مال وزير؟ زين. بابا، انت بنغالي. بنغال. جنة بعيوني انا. بنغال. راتب ورقة بالسنة. بنغال. حظي الأعوج أنا. بنغال. ما يعدل منقنا. شقد اكو زبان. بيتي ومكاني وعملي. خلصوا البنغال. كلهم اشتغلوا سفري، واحد نفر يشتغل، واحد نفر يشتغل يحول فلوس هناك بالبنجلاديش السفر، والغربة زلة رياض عليهم. شيل صديق شيل.